يا هلا شباب، صافا مزيان؟ لاباس بخير؟ اش كتعاودوا؟ كي غاديين مع البريباراسيون، كي غاديين مع الفيزيك، كي غاديين مع السيونس، كي غاديين مع لونجلي، كي غاديين مع الفلسفه، الناس سيونس مات الاس اي، كي دايرين؟ كلشي بخير؟ توحشتكم؟ اش كتعاودوا؟ الناس الكونطا لورغا كلشي بو مومون كي توس ما بقى لينا والو، نتلاقاو ما بقى لينا والو، وان شاء الله ندوزو هاد الغمامه وننجحو كاملين. هنا la tactique d'aujourd'hui, désolé, je suis un peu fatiguée. La tactique d'aujourd'hui, il y a l'intégration par partie. D'abord, il ne suffit pas d'avoir une primitive pour calculer l'intégrale par partie. Ou bien, integral by parts. Je vais la règle. Il y a deux fonctions. كتكون عندي f و g، ولكن وحده كتكون dérivée وحده كتكون primitive. Et je sais pas qu'est-ce que je vais choisir. La règle dit f'(g) égale f fois g moins l'intégrale de f fois g'. هذه هي la fonction. Quelle est la procédure pour calculer ça? هنا كاين واحد الاشكال تيتطرح ليا، c'est que qu'est-ce que je vais choisir comme dérivée, qu'est-ce que je vais choisir comme primitive. C'est très simple. Là le but عندي هو انني نطيح النيفو ديال لا فونكسيون ماشي نطلعها، حيت الا طيحت النيفو كيهبط كيسهل عليا نحسب لانتيغرال، ولكن الا طلعت في لا بويسونس كتقصح عليا لا فونكسيون او بيان لانتيغرال. اذا هنا دائما خصني نكون شويه بعقلي. مثلا عندي x على بويسونس 2 وعندي x على بويسونس 3، اوتوماتيكمون x على بويسونس 2 غناخذها ديريفي، x على بويسونس 3 x على بويسونس 3 غندير لها ديريفي، و x على بويسونس 2 غندير لها لا بريميتيف، حيت انا عندي الغرض، حيت الا درت لا بريميتيف الاكس او كاري غنطلع الاكس على بويسونس 3، مي الا درت لا بريميتيف الاكس على بويسونس 3 غنطلع الاكس على بويسونس 4، وإلا هبط غنهبط الاكس او كاري. اذا دائما لا بويسونس فاش كتكون كبيره كندير لها لا ديريفي، والصغيره كندير لها هي لا بريميتيف. سي بلو سامبل كو سا. حنا غنحاولوا نخدموا هاد المساله هادي في هاد لي زيكزامبل هادو. اي نوبليي با كل غرض دائما عندي خاصني غير نشوف مزيان. وبحال دابا مثلا هنا انا تعمدت نخدم دي زيكزامبل بالالين والاكسبونونسيال. علاش؟ حيت الالين والاكسبونونسيال مازال ما درناهمش في الانتيغرال، وكنعرفوا لا بريميتيف ديال الاكسبونونسيال مي ما كنعرفوش لا بريميتيف ديال الالين. غنحاول نخدم ليكزامبل اي وانتم تبعوا معايا مزيان وشوفوا، حطوا حداكم ورقه وستيلو et vous devinez avec moi qu'est-ce que je vais choisir comme primitive et qu'est-ce que je vais choisir comme intégrale. هنا عندي x ln de x dx. دابا كاينين دو شوا، سوا غناخذ مثلا f' de x égale ln de x و g de x égale x، ولكن الا حطيت هاد لو شوا هذا f de x ما كنعرفش لا بريميتيف د ln، هو عندي g بريم د x هي واحد، هادي ما غتخرجنيش حيت انا جي با اون ايدي ا بروبو دو لا بريميتيف د ln. غناخذ العكس، غناخذ f بريم de x égale x و g de x égale ln. هنا مزيان، شنو هي لا بريميتيف de x؟ هي f de x égale x au carré sur 2 et g' de x هي 1 sur x. Je vais appliquer ma règle bêtement. Qu'est-ce que j'ai? عندي هنا i égale 1 i x ln de x d x égale غندير f fois g. فين هي f ديالي وفين هي g ديالي؟ هما هاد الجويجات. واخا شنو هي x au carré sur 2 ln de x entre 1 et e moins l'intégrale ديال 1 e. شنو عندي هنا؟ qu'est-ce que je vais prendre؟ هنا عندي f prime في g، عندي f prime في g. شنو خاصني دابا ناخذ؟ f في g prime. شنو هي x au carré sur 2 fois 1 sur x d x صافي égal شنو غتجيني هنا؟ x au carré sur 2 ln de x entre 1 et e moins x carré sur x, ça va me donner 1 demi x. Donc 1 demi كتخرج وكتبقى l'intégral ديال x ما بين سوري مازال في الانتيغرال باقي ما حسبتوش، غتجيني هنا x d x ما بين 1 et e. هنا
وغنابليكي وغنحسب مي قبل نحسب لانتيغرال د هادي ما نمشيش بالزربه x au carré sur 2 ln de x وهنا 1 e moins 1 demi. L'intégrale de x c'est quoi? C'est x au carré sur 2 toujours entre 1 et e égal شنو غتعطيني هنايا e au carré sur 2 ln de e c'est 1 وهنا ln de 1 c'est 0 مشات moins qu'est-ce que ça va me donner ici e carré sur 4 حيت هنا كاينه واحد جوج في جوج moins نخلي الان هنا عندي 1 على 2 على 2 هي 1 على 4 égal e carré sur 2 moins e carré sur 4 c'est e carré sur 4 ici plus 1 sur 4 ça va me donner e carré plus 1 sur 4 voilà فهمنا ماشي راه ما صعيباش خاصنا غير نركزو نمشيو ليكزامبل 2 جي عندي l'intégrale e carré ln de x dx صافي هنا شنو غناخد عندي ln مع واحد اش غناخد e prime de x ايكال 1 ما نمشيش لاي باش ما نخربقكمش خليكم في اف جي لوسه دايره شدينا حاجه ما تدوخيناش f prime de x ايكال 1 و g de x ايكال ln de x صافي وغنابليكي لا ريغل ديالي اذا جي شنو كتساوي ليا l'intégrale entre e carré ln de x dx égale شنو عندي f fois g اذا هنا la primitive de f c'est x ou la dérivée de g c'est 1 sur x نكتبوهم هنا نحطهم هنا يلا f de x égale x و g prime de x égale 1 sur x d'accord وغنابليكيها هنايا اذا عندي هنايا f fois g شنو هي f هي x ln de x entre e et e carré moins l'intégrale entre e et e carré de quoi? De x fois 1 sur x dx. Je retourne ici, j égale هنا x ln de x entre e carré moins هنا la primitive de 1 c'est x entre e et e carré. C'est quoi? Donc e carré ln de e c'est e carré. هنا تجيني e carré ln de e carré moins e ln de e. E ln de e c'est moins e. Ici ça va me donner moins e carré plus e. طاف طاف وهنا ln de e carré جوج غتخرجوا على برا وغتبقى ln de e هي 2 e carré. 2 e carré moins e carré égale e carré. Est-ce que ça va? Est-ce que ça marche? هنا عندي وحده شويه معنكشه وزويونه وحليلوه وما فيها ما يتعب عطيتكم هنا فيها جوج فكروا فيها وخمموا ليا فيها مزيان غنخدمها معكم في الفيديو الجاي راه ماشي انا ما جو با ميشونط باش ما نخرجهاش غير هو البلا اللي خدمت فيه قلت مع راسي ها هي عندكم وغنخلي لكم هاد الليله فكروا فيها مزيان وغدا نعطيكم لا ريبونس تفهمنا انديكاسيون وحده vous avez deux intégrations par partie ما تزابيوش وتبعوا في لا فيديو الجاي لا تاكتيك جديده وغندير لا ريبونس غندير لا كوريكسيون د هادي وغندوز لون تاكتيك نوفيل مي سيل فو بلاي هاد لا نوي هادي فكروا ليا فيها وحاولوا تعطيوني لا ريبونس باش غدا نلقى لي ريبونس ديالكم وإلا صوبتيهم بغيتو تصيفطوا لي لا ريبونس مرحبا ما بغيتوش خليوهم قدامكم منين نعطي انا لا ريبونس صحوها مع راسكم هنا جمعت اكسبونونسيال مع فونكسيون تريغونوميتريك تفهمنا اذا نتلاقاو غدا ان شاء الله باي باي